الزوغ هذا نيغوش جوار يايف مثنا غير فيهم من أنه واحد مجيرة غاسح مية كيميا ويا الزوغ والانفصال ويا الزوغينات الرأي نص محترم نش شخصيا غريق التاريخ المغربي علويا حكم من درت 175 سنة أمغين مولاي إسماعيل مولاي رشيد مولاي سليمان أمغين كتازينا مليون سكن إيمازيغن أحمد حكمني علويا إيش الحكم دموي يا علويا غانا كيش تجربة عماسة غنكشن الحقيريفيين نشنين مروت الشلبور الحقيريفيين غنغرحق بإعلان ما يسمى بالجمهورية الريفية الثانية. الحمد لله. شكل طلب الجمهوريه من توارد نظن طلب اوتونوميا الحكم الذاتي. الحكم الذاتي اكل مليح ولكن زار الحكم الذاتي ادخل السلطه مع المده الزمنيه غتكس فهمني على خزاش غير الجهويه نهينوها الجهويه النظاوين فيها وجده الحسيمه غترجع يعني الملك فقير فين من يتكدي الملك اما المجدي نيغ الهمه يمني دركات تعياش الملك مستشارون ملكيون فاسدون فاسقون فهمت نشنين مين توقع مكاريف يتقي في الملك يسمع الملك قالت اخ في افريقيا اخ في فرنسا اخ في امريكا اللاتينيه قبيل المجدي ذي الهمه مناني في خاوذ محمد السادس نشنين محمد السادس مرغلي تشبه الحقوق النغيريفيين امو خطب الاخ ناصر الزبزاكي سبيطارات ابريفان فابريكا مغاخذ مني وذان مالا منا يلا غنغرحق اعلان الجمهوريه الريفيه الثانيه تمام نش اقايق عضو كاين منظمه 18 سبتمبر تمام ولواز الزوغ والانفصال ولكن السنه يريفينا عندك النيف يريفينا زغاسن قال الملك اسنيوش الحقوق نسن عمات الملك هذه هو الطاوله غادي يحاول يريفنا شنو الحق نسن مولاي اسماعيل الغا كتاجي مليون سي مازيغن السلطان سليمان هو انترنت 1818 غزولي ايش خايف واير خايف توزين خايف قرعين خايف زكناين خايف قويم اكسياس ندمنت سباب وفي البغدادي اكسياس ندمنت الدهن يمنتي موت نس المجاعه وقش السلطان سليمان العلوي 40,000 قارف و818 تمام السلطان الملك محمد السادس إظهار خمس كارو إسبين ديقتينس ملك الشباب ملك الفقراء ولكن الطاغية ديكتاتور ضحكة وهذيني ضحكة نش وراس الزوغ والانفصال روح ترابط الانفصال إعلان الجمهورية الريفية الثانية عاش الزبزافي النصر عاش سعيد بن شعو عاش عبد الكريم الخطابي عاش محمد مزيان قال يا